عليكم جميعا. بدءا أبارك الفوز المثال عبر انتخاب مثالي حققه أدباء العراق. فالفريد الرمز التاريخي أدبا وفعلا إنسانيا كان العلامة المضيئة. وهناك النقد طارق ثامر، فواز، حاتم. الشعر ابتداء بمروان عادل، السراي، عمر، الفضلي وغرام الربيعي. السرد علي طالب، حنون مجيد والشبيب. ومع ذلك أقول ما زلنا نحتاج إلى الثقافة الانتخابية يا أعزائي. للشاعر مناسبة. نقول من البديهي أن شعرية القصيدة تتشكل من مجموع البنى التي تتضمن عناصر وتقانات تشير لمجمل علاقاتها اللسانية وتداخلاتها المعرفية. قصيدة الشاعر مناسبة نشيد صوت امرأة صاخبة تمتلئ قصائدها بروح السخرية والهجاء والمناكدة على حد تعبير الروائي سعدون السباحي. نص: العمر لحظة، اللحظة عمر، حائر بين قلق المسافات وبعد الشواطئ. فالشاعرة تعتمد الاختزال والتكثيف بالمعنى من خلال العناصر الداخلية التي تكون النص السابق في فضاءات لا تمسكها التقليدية كي لا يتحول إلى هيكل بلا روح. لذا فهي تحاول استكشاف خبايا النص في رؤية متعددة لتضيف ذائقة الجمالية باعتماد الانزياح على المألوف من القول بإيقاع يجاذبه حضوران: حضور خارجي تمثل في الوزن الشعري، وحضور داخلي تمثل في تقانات فنية كان في مقدمة هذه التقانات التكرار، العنصر البنيوي الذي يشكل دلالته التي تتعمق عبر ما تخفيه اللقطة كونه صفة بنائية لها ضرورة دلالية في النص الشعري. نص: حين يبكو الليل يخلع صمته فوق الوسائل، يشتهيني الخوف باردة خطاه، فاحضنيني وارحمي فزعي. الشاعر هنا تحاول لملمة ألوانها في لحظة التجلي الشعري التي تبدأ الخيالات تفرض وجودها معها لتتواءم مع الذات، فتضفي عليها من مكنوناتها لتقدم تلميحات وترميزات تخضع للتأويل والكشف عما وراء النص الذي يحمل ثنائية البناء الشكلي الذي يتخذ من المكان حيزا فاعلا كونه يتواشد مع البعد النفسي والذاتي. نص: صبرا وكيف، وأين الصبر ألقاه، والدمع يحفر في خدي مجراه، والروح غادر من فيها فلا أمل يحمي فؤادي كي ينسى وينساه. هي كاتبة وينساه، أنا أجد ينساه أكثر ملائمة للنص. كزهرتين بلا ذنب شبابكما تحت التراب غدا يا صاح. سيكون القصيدة الرثائية لشخصين قد يكونون أخوي الشاعرة. كزهرتين وحق الدار بعدكما يشكو الباب فما ترجع عطاياه. فالبناء الفني للقصيدة يعتمد وحدة النص، فتقدم الشاعرة قدرتها على توظيف دلالة الكلمة في الصورة المرئية، وهنا يلتقي معنى الصورة واللفظة ليشكل لوحة فنية معقدة بأبعاد تحرك الخزانة الفكرية للمتلقي وتنبشها. مبروك للشاعر على هذه.